بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في قناتكم النجاح. في هذا الفيديو سوف نقوم أنا وأنتم بتصحيح تمرين في مجال التخزين، le stock، واسم هذا ال module l'approvisionnement. توجد ثلاث طرق لتسيير المخزون. الطريقة الأولى وهي ال CMUP الذي سوف ترونها إن شاء الله اليوم في هذا الفيديو، وفي الفيديوهات اللاحقة سوف أشرح لكم الطرق المتبقية. نبدأ بقراءة التمرين. Les mouvements de stock de la matière première pour le mois mars sont les suivants: 1 3 1 3, stock initial de 7000 kg pour 6 dirhams. 4 3, bon de sortie ديال 5000 كيلوغرام. 10 3, réception de 4000 كيلوغرام، 6.20 درهم الكيلو. 15 3, bon de sortie ديال 5500 كيلوغرام. 10 20 3, réception ديال 5000 بالثمن ديال 6.28. 9 3, sortie ديال 4400 كيلوغرام. غادي نبداو في التصحيح ديال هاد التمرين هذا. بصراحة راه ساهل هاد ال CMUP، ربحنا فيه النقط في العام اللي دوزنا. المهم بسم الله، هكا تيكون الجدول ديالهم، وجدتو باش ما نطولوش بزاف عشان نرسمو الجدول ونكتبو. هنايا تيكون la date ديال سميتو les opérations، هنا ال libellé ديالها وال sortie ولا entrée ولا stock initial. وهنايا تنديرو ثلاثة د الخانات وتنقسموهم على ثلاثة عاوتاني، تنديرو quantité، ال coût unitaire، montant. في le 1 3، 7000 كيلوغرام، 7000 كيلوغرام كاينه كانت عندنا في stock، donc بحال entrée نيت بالثمن ديال 6 دراهم. تنضربو هادي تنضربوها في ال coût unitaire باش نعرفو ال montant، القيمة ديالها شحال هي، 42,000. هنايا تندير واحد الشريطات باش ما نتلفوش. ما كايناش ال sortie في هاد l'opération هادي، غادي نديرو 7000 كيلوغرام هي اللي كاينه نيت في stock بالثمن ديال 6. هنايا ديال 4 3، bon de sortie ديال 5000 كيلوغرام، غادي نديروها هنايا 5000 خرجات. غادي باش هاد من الثمن غادي تخرج بهاد 6 دراهم اللي كاينه. مازال ما بدينا. هنا الطريقة ديال ال CMUP هي 30,000. donc شحال غادي تبقى لنا في stock؟ غادي تبقى 2000. هاد 7000 غادي نقصو منها 5000 ب2000، ب6 دراهم، الثمن ديال 6. يعني ال montant 12,000. هنا l'entrée، لحقاش ال CMUP après chaque entrée، فهاد 10 3 هنا غادي تبدا ال formule ديال ال CMUP. 10 3، réception ديال 4000 كيلوغرام غادي تدخل، اش من ثمن؟ 6.20. غادي نضربو عاوتاني بحال القاعدة هادي في هادي، غادي تعطي 24,800. هنايا غادي نشوفو شحال ال quantité، غادي نزيدو هاد 2000 على هاد 4000 باش نشوفو شحال ال quantité عندنا والثمن باش غادي نبيعو. حنا غادي نخرجوها دابا نيت ان شاء الله. عفوا، ال CMUP هي القاعدة ديالو: stock initial زائد les entrées en valeur على stock initial زائد les entrées en quantité. donc غادي نديرو هاد 24,800، غادي نزيدوها على هاد 12,000 هادي باش نقسموها على 6000. ها هي هنايا 12,000 زائد 24,800، 24,800 نقسموها على 6000 غادي تعطينا واحد الثمن موحد، غادي نوحدو لديك السلعة الثمن، هي 6.13. باش غادي يبقى تتبع دابا. هي 36780. في l'opération 15/3 غادي تكون sortie ديال 5500. 5500 غادي تخرج بالثمن اللي وحدنا دابا 6.13. كما العادة غادي نضربوها. خرجت 5500. هاد 5500 غادي نقسمها من 6000، غادي تبقى لنا 500. الثمن ديال قبيلة هي 3065. هنا عاوتاني في هاد l'entrée هادي، لحقاش ال CMUP après chaque entrée خاصنا نديرو عاوتاني نطبقو ديك ال formule باش نوحدو الثمن. Entrée ديال هنا 20/3، 20/3، réception ديال 5000، 5000 نكتبو هنا 5000. هنا غادي نديرو الثمن باش دخلات ديك السلعة. هي total 31400. هنا غادي نجمعو عاوتاني ال quantité شحال عندنا، هي 5500. هاد 500 اللي بقات وهاد 500 اللي، 5000 اللي دخلات. الثمن غادي نديرو ال formule عاوتاني كما درنا لها قبيله. ها هي هنايا غادي نوري لكم 3065 القيمة ديال ديك 500 هنايا، وهاد 31400 ها هي. غادي نقسمو على ال quantité اللي شحال عندنا، عطاتنا 6.26، 6.26. Donc هي 34430. هنايا غادي تكون واحد ال sortie ديال شحال، ديال 4400. غادي نخرجوها بهاد الثمن هذا اللي لقينا صافي. هو واحد هنا غادي يتسالى التمرين ان شاء الله. انتما كما تلاحظوا راه التمرين ساهل، خاصني شي شويه التركيز. غتحسب هاد ال stock هذا بحال اللي المكازا عندك النيت وشحال خرجتي والثمن بقات وحدو صافي. 6.26 داك الثمن اللي عندنا. هي 27544. وهنا غادي نديرو لهم شحال بقى لنا في stock. غادي تبقى هاد 5000 هادي و 500 غادي نحيدو منها 4400، غادي تبقى 1100 اللي غادي تبقى في stock. هي ستة فاصلة، غادي تبقى بداك الثمن. الا كان شي entrée من موراها غادي نوحدو عاوتاني الثمن، وتمشي الطريقه ديال ال CMUP بحال هكا. ان شاء الله في الفيديو الجاي واللي من مورا غادي نشوفو نديرو ال FIFO وال LIFO. وكنتمنى تكونوا استفدتوا في هذه الحلقه هذه، وشكرا على المتابعه. كنتمنى تشجعونا بالمشاركه مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده، وشكرا على المتابعه.